السلام حبيباتي، نتمنى تكونوا على خير وبخير. لو بارطاج ديال اليوم دي بيتي كاتو جندوجه اي نوغاتين. كنعرفوا لا جندوجه هي لو ميلانج دو نوازيت اي شوكولا اولي، ونشوفوا ايضا الطريقه ديال لا نوغاتين. يمكن لكم بريزونطيو لي بيتي كاتو مع لو بلاطو دي سابلي بيسكو دابا العيد كيجيو غزالين بزاف، اولا يمكن لكم ايضا تقدموا غير مع قهوه كيجي غزال بزاف بزاف. دونك ندوزو نشوفوا لا غوسيت اللي هي سهله وبسيطه. غادي نحتاجو 150 غرام ديال الشوكولا بالحليب، تكون نوعيه جيده ضروري. ونحتاجو ايضا 200 غرام ديال النوازيت تكونوا محمرين وحيدنا لهم القشره. ونحتاجو 130 غرام ديال السكر كلاصي. نبداو باول حاجه، غادي نطحنوا النوازيت مع السكر كلاصي. تيكون على هذا الشكل، يعني تيخرج لنا تقريبا بحال املو. كيف ما قلت لكم النوازيت تنحمروه ونحيدوا ليه القشره، وتنزيدوا عليه 150 غرام ديال الشوكولا بالحليب، ضروري يكون نوعيه جيده. تنضيفوا الكميه ديال الشوكولا للخليط ديال النوازيت مع السكر كلاصي وتنخلطوه مزيان. لو غو ديال هاد لاجيان دوجا تيجي رائع بزاف بزاف، سورتو الناس اللي تعجبهم النوازيت. فيمكن لكم تصيبوا به دي بيتي شوكولا، يعني تفوغيو به لي شوكولا. يمكن لكم ديروا كوم تارتين. دونك لو غو ديالو فريمون خطير بزاف. كيف ما كتشوفوا لو ميلانج تيجي على هكا، غادي نديرو في اون بوش وندوزو نعمرو لي سيليكون ديالنا. خديت هذا الشكل ديال لي سيليكون تقريبا على شكل هرم، وغادي نعمر تقريبا لا مواتي ديال لي سيليكون. هاد لي بيتي كاتو غادي نديرو فيهم طبقات. الطبقه الاولى كيف ما كتشوفوا معايا لا جندوجه. الطبقه الثانيه كنديرو فيها باردون شوكولا نوار مع 30 غرام ديال اللوز يكون محمر ومطحون. تنخلطوهم، يعني تندوبوا الشوكولا، تنزيدوا معاه 30 غرام ديال اللوز محمر ومطحون، وتنضيفوه كطبقه ثانيه لهاد لي بيتي غاتو. للاسف هاد المرحله هذه يعني تقطعت ليا من لا فيديو، لكن غادي تشوفوها معايا في ان اوتر سيليكون. والطبقه الثالثه هي لا نوغاتين. نشوفوا ان شاء الله الطريقه ديال التحضير ديال لا نوغاتين، فهي بسيطه وناجحه، كتجي لذيذه بزاف. غادي نكمل نعمر هاد لي سيليكون كاملين، غادي ندخلهم كونجيلاتور يبردوا. من ما نوجد الطبقه الثانيه اللي قلت لكم غادي ندير فيها 200 غرام ديال الشوكولاته السوداء تكون نوعيه جيده، ندوبوها ونزيدوا ليها 30 غرام ديال اللوز يكون محمر ومطحون. تنخلطوهم نديروهم في اون بوش وتنضيفوهم كطبقه ثانيه. دونك بالنسبه للطبقه الثالثه هي لا نوغاتين. دونك هنا عندي في كاسرونه غادي نضيف العناصر كامله. عندي 60 غرام ديال العسل، 30 غرام ديال الجلوكوز، 60 غرام ديال السكر، و45 غرام ديال لا كريم فريش. غادي نخلي لكم المقادير ان شاء الله مضبوطه في صندوق الوصف. دونك طريقه سهله ديال النوغاتين وكتجي غزاله بزاف. يعني هاد لا نوغاتين يمكن لكم تستعملوها في بزاف ديال الشكيلات، بزاف ديال لي بتي فور، بزاف ديال لي بريستيج. تنضيفوا العناصر كامله في اون كاسرول وتنخليهم يغلاو حتى يبانوا لكم داروا فقاعات غلاظ بحال هكا. اوبس. دونك وغادي نطفيو العافيه ونضيفوا 115 غرام ديال السمسم الزنجلان. غادي نخلطهم مزيان تنحس بهم نسجموا، ومن بعد غادي ناخذ دي سيليكون ونعمر فيه لا نوغاتين ديالي. خديت هاد لي سيليكون هادو اللي كيتواتاو ليا مع السيليكون الاولاني باش تكون عندي هاد لا نوغاتين هي لا باز ديال لي بيتي غاتو. دونك غادي ندير تقريبا واحد 4 معالق في كل بلاصه، نكمل نعمرهم كاملين وغادي ندخلهم للفران. تنحس بهم شويه تحمروا وتنخرجوا.
طريقه سهله ديال لا نوغاتين وكتجي زوينه وبنينه في نفس الوقت. دونك غندخلهم الفران ونشوفوا لي بيتي غاتو ديالنا بعد ما جمدو. كي قلت لكم الطبقه الثانيه ديال لي بيتي غاتو فيها 200 غرام ديال الشوكولا نوار مع 30 غرام ديال اللوز محمر ومطحون. كتذوبوا الشوكولا، كتضيفوا ليه اللوز، درتو في اون بوش وعمرت لو ريست اللي بقى ليا في لي سيليكون. درتو يجمد ومن بعد كيف كتشوفوا كيجي بهذا المنظر. كما قلت لكم هاد لاغاسيت ديال الجندوجه يمكن لكم تستعملوها في بزاف ديال الوصفات. يمكن لكم ديروها كوم اون تارتين، كتجي لذيذه بزاف. يمكن لكم ديروها فوغاج للشوكولا، يعني يمكن لكم تستعملوها بزاف ديال الاستعمالات. لو غو ديالها لذيذ بزاف، يعني فريمون سي اون ميرفاي. دونك كيف ما كتشوفوا لا نوغاتين ديالي وجدات، لو شوكولا ديالي وجد. غادي ناخذ شويه ديال لو شوكولا هنايا باش نلصق لا نوغاتين مع لي شوكولا ديالي. دونك غادي نضيف شويه ديال الشوكولا وغادي نحط فوق منه لا جياندوجا. كتجي غزاله وهي كتجي بصراحه تري فوندونت، يعني في الماكله ديالها كتجي غزاله بزاف مع لو كروكون ديال لا نوغاتين. تيجي داك لو ميلونج غزال بزاف بزاف. دونك غادي نحطهم بهذه الطريقه وغادي نخلوهم حتى يلصقوا من ما نكمل لي غاتو اللي عندي كاملين. استعملت ايضا هذا السيليكون هذا اللي طيبت فيه لا نوغاتين. غادي نحاول ندير فيه نيشان لو مونتاج ديال هاد لي بيتي غاتو باش نشوفوا شكل اخر. كيف ما كتشوفوا هذه هي الطبقه الثانيه اللي ما تصورت لياش في لو بروميي غاتو، يعني لو بروميي سيليكون. عندنا شوكولا نوار مع شويه ديال لي زاموند طوريفيي ومطحونين. تنضيفوهم يعني انا لا ميم غوسيت خدمتها في دو سيليكون. تيجي الشكل ديالهم فريمون غزال بزاف. نحاول نقاد لو شوكولا. غادي ندخلو الكونجيلاتور يجمد شويه يعني يتجمع، ومن بعد غادي نضيف الطبقه الثالثه ديال لا جياندوجا وغادي ندخلها حتى هي الكونجيلاتور حتى تجمد وتجمع مزيان. عاد نحيدوها من المول. بالنسبه لهاد لا غوسيت ضروري الشوكولا يكون من نوع جيد، يعني هذه شي حاجه ضروريه. نحاول نقاد نقي السيليكون ديالي وندخلو المجمد تيتجمع مزيان. عاد ندير لو ديمولاج. دونك كيف ما كتشوفوا الشكل كيجي هكا غزول بزاف ولذيذ لذيذ. يعني ما نقدرش نوصف لكم اللذه ديال هاد لا غوسيت. هي بسيطه كيف ما كتشوفوا معايا دغيا كتوجد، ولكن بنينه بزاف. يمكن لكم تحطوها مع لو بلاطو ديال لو بيتي فور ديالكم بالنسبه دابا للعيد ان شاء الله قريب، او لا يمكن لكم فقط تقدموها مع قهيوه كتجي غزاله بزاف. نحاول نزين من الفوق بلي نوازيت طوريفي. قسمت لا نوازيت على زوج ونزين بهذه الطريقه. دونك كيف ما كتشوفوا معايا لي غاتو جندوجه نوغاتين ديالنا تيجيو بهذا الشكل غزالين بزاف. المذاق ديالهم ضروري تجربوهم لان انا ما نقدرش نوصف لكم المذاق ديالهم الصراحه. يمكن لكم ايضا كيف قلت لكم تقدموهم مع لو بلاطو ديال لي غاتو ديالكم كيجيو غزالين بزاف. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون عجبتكم. الا كنتو اول مره كتشاهدوا القناه نتمنى ديروا ابوني، ديروا لايك وتخليوا لي كومونتير، ونتلاقاو في وصفه قادمه ان شاء الله.